إلى من يهمهم الأمر، إلى من الذين اجتمعوا من أجلي، إلى من وصفوني بأوصاف لا تليق بي، إلى من قالوا كونه سني لماذا يكتب لأهل البيت. سأجيبهم بلغتي: سني وأفتخر واكتب لأهل البيت، سني وافتخر واكتب لأهل البيت، وانتو صباركم قلوا لي من نكتب، مجتمعين بي ايش بيكم ايش تردون؟ قابل راح اجيكم لا ولا اعتب. واحد قال لوق، الثاني قال يخاف، والثالث منافق قال ويكذب، والرابع يسبني ويسب اهلي وليش؟ ولا اقدر افهمه وحتى استوعب. كل سابع محرم دورنا العباس، دورك انت شنو يلي قمت تسب؟ سن وافتخر واكتب لاهل البيت، انتم صغاركم قلوا لي من نكتب، مجتمعين لي ايش بيكم ايش تردون؟ قابل راح اجيكم لا ولا اعتب. واحد قال لوق، الثاني قال يخاف، والثالث منافق قال ويتكذب، والرابع يسبني ويسب اهلي وليش؟ ولا اقدر افهمه وحتى استوعب. كل سابع محرم دورنا العباس، دورك انت شنو يلي قمت تسب؟ انا الناظر اسماء عيالي لاهل البيت، ولا اخلف بوعدي ولا اخلف بنذري ومهما صار ودار. علي وزينب ونرجس جاني ام عباس، علي وزينب ونرجس جاني ام عباس، مسميهم عليهم مو لواء اطهار، يتطهر انسان بذكر اهل البيت، لذلك على عيالي وهالاسماء اقدار. واخر ما اقولكم واختم الموضوع واخليه باذنكم للزمن تذكار، ما همني بحكيكم عني وش تحجون، واشتد بالعزيمه واكتب باصرار، ويظل ينهج لساني بذكر اهل البيت، ولا اكف الكتابه مكمل المشوار.